السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلشي بخير؟ كي دايرين مع الوقت الصحة؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصيد يا أخي؟ اليوم إن شاء الله غادي تكون أول حلقة من الحلقات اللي غندير على تعلم الكود ديال السياقة هنا ديال الحديد الكبير اللي هو الرموك. إن شاء الله هو اللي غادي نديرو، وغادي نوريكم السيت هنايا. هذه لاباج ديالي، لاشين ديالي، اللي مازال ما تابوناش يتابونا، وراه حنا باقيين صغيورين ان شاء الله نكبروا معاكم. يلا DMV written test. وهذا اللي كتشوفوه هو DMV written test. ندخلوا ليه هنايا get started، ولكن غادي تسيليكسيوني هنايا CDL ياك، وهنا غادي تجي وغادي تستي الولاية ديالك فين كاين، وغادي يبدا بك هنا. اما دير هذا ديال كلاس بي ولا كلاس A. كلاس A هو اللي كدير فيه الرموك، كلاس بي هو اللي كدير فيه الشاحنات الصغيرة. صافي هنا كتستي اللغة، هنا بغيتي الموتور، هنا الطوموبيل اكسيتيرا. هاد السيت هذا راه مخير، هذا هو اللي كنتعلم فيه باش مشيت دوزت الامتحان ديال الطوموبيل هنا وجبتو مخير. هنا كي تيبين لك تيقول لك راه هذاك عدد الأسئلة اللي غادي يكون 50 وغادي تنجح على 40. هنا ما تفوتش 10 ديال الأخطاء. صافي، وهنا راه تيفسر لك شحال ديال الثقل، شحال ديال الباوند، داكشي تتقراو على خاطركم. بسم الله، نتوكلوا على بركة الله. السؤال الأول سيدي: when driving you should always drive at posted speed limit. You should always drive slightly below the posted speed limit. You should adjust your speed according to conditions. You should drive as fast as possible. هنايا تيقول لك اسيدي ملي انت تكون سايق، واش you should always drive at the posted speed limit، واش خصك ديما تبقى غادي متبع دوك لي ساين، الا كتبين لك مثلا 60 ولا كتبين لك 80 تبقى ديما غادي معاهم، ولا you should always drive slightly below the posted speed limit، يعني تمشي ديما قل من البوستد سبيد ليميت، يعني من الفيتاس اللي دايرين لك. or you should adjust your speed according to conditions، ولا تصب الفيتاس ديالك يكون ملائم للحاله كي دايره، الحاله اللي انت سايق فيها كي دايره. or you should drive as fast as possible، هذه راه باينه من السما، ما كايناش، ما يمكنش. الجواب الصحيح هو you should always adjust your speed according to conditions، يعني الا كانت الثلج، الا كانت الشتاء، الا كان الزحام، الا كنتي تتسوق شي بلاصه فيها مدرسه، المهم ما تتبعش الفيتاس اللي كتبين لك، واخا تلقاهم كتبين لك مثلا 25 miles per hour، ملي كدوز مثلا سميتو من البلاصه اللي فيها المدارس، راه كتهبط الفيتاس ديالك ل 15 او كتنقص او اكسيتيرا. كانت الثلج راه كتنقص، كانت الشتاء كتنقص اكسيتيرا. هذا السؤال الاول غادي نديرو نكوشيو هادي. السؤال الثاني: what is a wigwag? A type of warning system, a tube used to move air from the compressor to the tanks. هنايا a noise made by air brakes when used. عقلتو على هاديك a part within the braking unit that allows air to move freely. هاد الويغواغ، عرفتي شنو هو الويغواغ؟ الويغواغ اسيدي هو دوك الفلاشرز، دوك البالي اللي تيكونوا في الرموكات. مثلا انت تلقى شي رموك هازاردوس، هز مثلا ليسانس، ولا المهم هاد شي حاجه ماشي هاديك صعيبه ثقيله او خطيره ولا شي حاجه، كيشعلوا دوك البالي، دوك الفلاشرز هادوك هما اللي كيتسموا الويغواغ. بحال البوليس ملي كيشعلوا دوك البالي ديال الطوموبيلات، هادوك راه ويغواغ، وورنين، انذار ديال شي حاجه راه خطيره ولا شي. يعني مثلا رموك هز مثلا شي برودوي توكسيك، تيكون شاعل هذوك البالي، وغادي راكم عارفين كتشوفوا داكشي في الرموكات. ندوزو للسؤال الثالث: you should always use at least to secure cargo on a flatbed trailer. flatbed هي اللي تنقول لها حنا في المغرب طبلة. يعني سيدي
السمطات باش تيزيرو السلعة. شحال خصك دير؟ you should always use at least على العقل شحال خصك وحدة دير ملي تكون صايق الفلات. على العقل اسيدي خص يكونوا على العقل المينيموم هو 2. السؤال الرابع during a static leakage test the maximum leakage rate for triple combination vehicle with air brakes is in a minute. هنا الجواب الصحيح هو 5 PSI. راه كتلقى واحد لا جوج تمايا، راه غادي تبان لكم هذيك لا جوج ما خصش ينزل على 5 PSI في قل من دقيقة. إلا نزل على 5 PSI في دقيقة، سمحوا لي، في دقيقة، يعني راه عندك الفيكول ديالك راه تيبيردي الريح، يعني هذاك الفيكول ما خصوش يتصاق كاع. ندوزو للسؤال الخامس. هنا سيدي when driving down a steep grade your brakes may fade. What happens if brakes fade? They become quieter, they become less effective, they work better than usual, they work differently from front to back. يعني نازل معاه هبطة. الفرانات ديالك تتولي الفعالية ديالهم قليلة. الجواب صحيح هو هذا، راه باينة. they become less effective يعني ملي كيوليو الفرامل هذاك تيبقاو تيسخنوا، تيوليو ملي تيسخنوا ما باقيش يشدوا مزيان، يعني الفعالية ديالهم ما تبقاش مزيان. ندوزو السؤال السادس. eating while driving is a good way to save time. وهذه صراحة هي اللي كاينة. لا نرجع نكونوا سيريو، بارك الله فيك. a dangerous activity acceptable if you are eating foods that are easy to eat. هادي راه باينه a dangerous activity، يعني ملي كتكون غادي صايق وتتاكل تقدر تطيح لك الماكله تهزات صدق مقلوب الله يحضر السلام الله ينجينا وينجيكم. تكون مثلا تتعد القاعي تبي تحيدو بصبعك تطلق من الفولون اكسيتيرا، راكم عارفين هذاك الشيء. يعني هاد ملي تكون غادي وتتاكل في الطريق صايق وتتاكل راه خايب، راه خطيره هذيك القضيه، وهي الصراحه راه تتربحك الوقت. الله يحفظ. ندوزو السؤال السابع. when inspecting the windshield before a trip a person should do all the following except. قال لك هنا سيدي منين تتقلب، منين تفيريفي الباربريز اللي قدام ديال التراك ديالك، هذا الشخص خصو يدير كاع هادشي الا وحده except، الا وحده. قال لك هنا remove and sharpen the wipers blades, check the windshield wipers for proper spring tension, check the wipers blade for damage. الجواب ديالنا هو remove and sharpen the wiper blades. هذا خطأ الجواب. ندوزو. You have made 0 error so far. على بركة الله السكشن الثانية. A cardboard box on the roadway. قال لك هنا سيدي إلا بانت لك شي كرتونة في الشانطي انت غادي is not a cause of concern، واش ما تهتمش بها، is usually empty وتتكون عادة خاوية، may contain a heavy object that could damage your vehicle, should be هنايا تقدر تكون فيها شي حجرة ولا تكون باقي عامرة بالسلعة ولا شي حاجة اللي تقدر تسبب لك شي مشكل في الفيكول ديالك، should be avoided by driving off the roadway. سو هنا اش تيسول؟ قال لك زعما الا بانت لك شي كرتونه في الزنقه ولا شي حاجه كي قلت لكم. الجواب الصحيح هنا هو may contain a heavy، يعني تقدر يكون فيها شي حاجه ثقيله وانا جاي وندوز فوقها وتصدق دايره لي شي مشكل في الفيكول ديالي، يعني هذا هو الجواب الصحيح. السؤال رقم 9. which of the following is acceptable if found during a pre-trip inspection. كاينه البري-تريب وكاينه البوست-تريب. بري-تريب هي ملي كتقلب الفيكول ديالك قبل ما تتحرك، والبوست-تريب هي ملي تتوصل تتوقف وتتحط الفيكول ديالك وتدي داك الرابور باش الا بيجي شي فور من بعيدك غد ليه ولا شي حاجه ويركب في نفس الفيكول تيقلب هذاك الرابور وتيلقى بانه راه ما فيه حتى شي مشكل وراه واش شي بلاطفات واش شي هذا واش شي هذا اكسيت. سو قال لك هنا اشنا هو اللي مسموح به تلقاه ملي تكون تدير الانسبكشن والدنيا هانيه ما فيهش المشكل.
الا كانوا البنوات ماشي نفس السايز هذا مشكل. الا كان هذا داك النقش اللي تيكون على البنوات الا كان قليل بزاف، يعني راه البنوات راه ممسوحين، راكم عارفين ملي تيكون البنو ممسوح راه ما خصك تبدلو. وسيرتو هادشي الكبير مازال الطوموبيل راه هو صراحه ما كاين لا مازال ملي تيكون عندك البنو ناقص شويه راه خصك تحيدو، لانه شي نهار يتسبب لك مشكل، اما تبردك اما يزلق بيك اما اكسيتيرا. هنايا سيدي قال لك واش البنوات يقدروا يكونوا مصنوعين من شركات مختلفه، ولا تلقى الشقوق فسميتو في البنو اللي مسبوح به هو هذا. يقدر يكون عندك مثلا تاع اللور كونتينونتال والقدامين غوديير ولا شي حاجه. المهم ياك فهمتو. هذا هو الجواب الصحيح في رقم 9. رقم 10 A fatigued driver، شيفور عيان، سائق عيا. is usually extra alert، يعني تيقول لك واش ديما تيكون راد البال مزيان. is usually more conscientious، it's a hard word for me to say it. is usually more conscientious than a typical driver. تكون ردة الفعل ديالو سريعة على الدرايفر العاديين اللي تيكون مستراح وغادي مزيان في الطريق. ولا تيكون maybe slower to make critical decisions than a typical driver. هنايا الجواب الصحيح راه باين هو هذا. تتكون ردة الفعل ديالو ملي تكون بنادم عيان تتكون ردة الفعل ديالو. هاد الأسئلة راه كانوا كاينين في البيرميت المغرب ما بالعربية وتيتقالوا بطريقة أخرى. السؤال رقم 11 bridges القناطر والمنطرات usually عادة freeze but only once the temperature drops significantly below 32 degrees Fahrenheit. Freeze after other road surfaces freeze before other road surfaces. Have heaters to prevent them from freezing. هنا اش تيقول لك واش القنطرات تيتجمدوا الا كانت درجه الحراره بارده بزاف، ولا كيتجمدوا هما من بعد طرق اخرين، يعني هما الاخرين عاد تيتجمدوا، او كيتجمدوا ديما هما قبل، ولا فيهم هذوك لي هيترز باش تيسخنوا باش تو بريفنت باش يتجنبوا التجمد ديال هاد القناطر. الجواب الصحيح هو انهم تيتجمدوا قبل من اي حاجه اخرى، لانه تيكون البرد تيدوز من تحتهم ومن فوقهم، وديك درجه الحراره تكون نازله بزاف دغيا تيتجمدوا. يعني تيكون درجه الحراره نازله على الصفر ملي تيكون الجماد، يعني راه هما الاولين كيبداو تيتجمدوا القنطرات. السؤال رقم 12 What helps prevent wheel lockup when braking in anti-lock braking system ABS؟ هذا السؤال راه كاين في البيرمي في المغرب. air brakes and alternator. هادو الجواب باين anti-lock braking system ABS. During the driving test, the examiner will be scoring you on your attitude, how quickly you arrive to your destination, your general driving behavior. هذا هو الجواب الصحيح. لاتيتود ديالك هي واش انت طايح عليك الدم ولا غضبان ولا فرحان. ما غادي يمتحنك على هادي. شحال واش انت معلم دغيا طير في السماء باش توصل للديستيناسيون ديالك. لا هادشي ما كاينش. your general driving behavior يعني انت في السياقه ديالك كي تتسوق بشويه واش تاخذ قرارات مزيانين، واش هذا هكا تيبدا اكزامينيك فاش تيكون جالس حداك في الرموك ديالك في التراك. هما الرموك ماشي الرموك. سمحوا لي بحال السكر سقيل. تحية لختي شميشة. السؤال رقم 14 A allows a driver to gradually apply spring brakes, modulating control valve, trailer air supply control, relay valve. modulating control valve هو اللي كيتحكم في هاد
هو اللي كيعاون الشيفور باش يخدم هاد السبرين بريكس. عقلو. A modulating control valve allows a driver to gradually apply spring brakes. Let's go to the next section. هانتوما كي تشوفوا هنايا كي قلت لكم راه كاينين لي زيكسبليكاسيون هنايا، كاين دي explanations، يعني ملي تتجاوب ولا مثلا كان عندك خطأ راه كتلقى هاد اللعبة هنايا تتورك عليها كيبين لك الاكسبليكاسيون. next section 15. If driving a truck that requires a CDL for operations, you do not need to wear a seat belt. You are required to wear a seat belt, but only if transporting more than 500 pounds of cargo. You are always required to wear a seat belt. You are only required to wear a seat belt when driving a tank trailer. قال لك هنايا واش انت ماشي موجب عليك انك تلبس السمطه لا سانتور، او موجب عليك تلبسها الا في حاله الا كان عندك اكثر من 500 باوندز في الكارغو ديالك، ولا دائما موجب عليك تلبس السمطه، او موجب عليك تلبس السمطه الا كنت سايق تانك تريلر اللي هو اللي تنقول ليه في المغرب السيتيرنا اللي كيهزو المحروقات مثلا او السوائل اكسيتيرا. الجواب راه باين، راه ديما تتلبس السمطه. always required to wear a seatbelt. السؤال رقم 16. When driving with covered cargo, a cover that flaps is acceptable, allows air to keep the cargo cool, can tear loose, can attract birds. الجواب الصحيح هو can tear loose. هادي هي اللي كاينه، هما هادي عقلوا عليها. can attract birds ما يمكنش. It's not acceptable. allows air to keep ما لا سيدي ما كتبردش. السؤال 17. Which of the following is the best advice for driving in fog? Try not to drive in fog. Use your high beam headlights. Turn off your lights. هنا قال لك اسيدي ملي تكون غادي صايب وبغيتي تصوب شي بلاصه فيها الضبابه، اشنا هي احسن حاجه اللي تقدر دير من هادو؟ احسن حاجه اللي تقدر دير هي try to not drive in fog. حاول انك ما تصوبش في الضبابه، لانه راه الضبابه راه صعيب. A poor balance of weight in a trailer can make handling unsafe, improves traction, increase fuel efficiency. هنايا الجواب صح راه باين. قال لك هنا a poor balance يعني ملي يكون التوازن عندك ضعيف ديال الحموله في التريلر ديالك، راه تيخلي بان العربه ديالك تتكون صعيبه باش تتحكم فيها، يعني تبدا تلعب بك في الطريق. هذا هو الجواب الصحيح. can make handling unsafe. السؤال رقم 19. Regrooved tires are allowed only on the front of a bus, allowed only on the rear of a bus, not allowed anywhere on a bus. هاد regrooved tires راه معروفين دابا ولا كلشي كيعرفهم، انه تيشدو البنوات القدام وكيعاودو يديروا لهم واحد الطبقه وتيعاودو يطراسيو هذاك النقوش وداكشي باش تيعاودو يستعملوهم، تيتسماو بنوات regrooved او ريكابت ولا شي حاجه بحال هكا. كاينين بزاف التسميات. واش تقدر تستعملهم في الرويد القدامين ديال الحافله، واش تقدر تستعملهم في الرويد اللورانيين ديال الحافله، واش ما مسموحينش تستعملهم الاستعمال ديالهم في الحافله نهائيا؟ لا، مسموح تستعملهم ولكن هي في اللور. السؤال رقم 20. Which of the following is not a crime that would disqualify an applicant from a hazardous materials endorsement? Kidnapping, smuggling, immigration violation, speeding. The following is not a crime. قال لك هاد الأجوبة اللي عاطينك هنا هنا هي فيهم اللي ما غاديش تحبسك أنه تخدم في الناقلة ديال المحروقات أو أي حاجة توكسيك إكسيتيرا. والصراحه راه تجي يحبسوك على الخدمه في كلشي هادو، يعني ما كيدنابين هو الاختطاف، يعني لا، حيت هنا في الامريكان راه نهار تمشي تبغي تخدم تمشي عند ديك الشركه اللي بغيتي تخدم معاها، اول حاجه كدير عليك الدراك تيست، تمشي تشوف واش سميتو
واش تستعمل المخدرات، وكدير هيك الباك جراوند تشيك. الباك جراوند تشيك هو تشوف الريكورد ديالك، واش عمرك دخلتي للحبس، واش عمرك درتي الفايوليشنز مثلا في الطريق ولا شي حاجه، واش عمرك ضربتي شي حد، واش عمرك سرقتي، واش عمرك بحال هنا كتبين الاختطاف، هنا راه هذا ما عمرك تخدم. سماغلين تهريب، تهريب الا كنتي كتهرب يا الناس يا الفلوس يا اي حاجه ما عمرك تخدم. immigration violation يعني ما عندكش الوراق، ولا جيتي حارق، ولا جيتي ضارب شي لعبه، المهم شي شروينه ما عمرك تخدم. speeding كنتي غادي وكنتي زفان وقفك البوليس وتستقليك تيكي ماشي مشكل، يعني هاد سبيدين بوحدها هي اللي ما غاديش تحبسك، هادو كلهم غادي يحبسوك على الخدمه. السؤال رقم 21. most heavy duty vehicles use air brake system. most heavy duty vehicle use air brake system. الدول هو اللي تيكون كلشي تيستعمل الدول، ما كاينش سينجل، ما عمرني سمعت تريبل، ما عرفتش كواد، ما عرفتش. الدول عقلوا عليها. اير بريك سيستم، دول اير بريك سيستم، كاع الهيفي ديوتي يعني كاع الشاحنات الكبار كيستعملوا الدول. بسم الله نعاودو نكملو السيكشن ديالنا. هنايا what color are ABS and tire blocking system malfunction lamps? orange, yellow, green, blue. هنايا اش تيقول لك هنا ملي كيخسروا لك لي هذوك الاي بي اس ديالك، كتشعل واحد البوله، ديك البوله كيكون اللون ديالها في لافيشور ديال في الداشبورد في الطابلو بور ديالك يلو. السؤال 23. what does ABS do? prevent wheel lock up, prevent the air compressor from overheating, prevent the front brakes from being used on ice, prevent the brakes from being used if downshifting would be more effective. So قال لك هنايا لي بياس اش كيديروا، لاش كيتستعملوا باش نتجنبوا نبلوكيو الرويد ديالنا. صافي، يعني الا بلوكيتي الرويد الطوموبيل غتزلق، ما تبلوكاوش الرويد. دابا راه هاد السيستيم اش كيدير، راه كيبلوكي الرويد ويطلقهم، يبلوكي ويطلق، يبلوكي ويطلق. ولكن نورمال اللي ما تيكونش فيهم لي بياس ملي كتبرك انت الفران عليه بجد كيتبلوكاو الرويد كتزلق الطوموبيل. هذا علاش هاد السيستيم كله مدير علاش باش ما تزلقليش الطوموبيل ملي تفراني بالجد. 24. some air brake systems introduce alcohol into the system to make the brakes work without squeaking, prevent ice from forming in the brake system, prevent people from breathing the air from the system. قال لك هنايا some air brake system introduce alcohol into the system too. قال لك هنايا كاينين بعض الشاحنات تيكون فيهم واحد اللعيبات كيدوزوا الكول للفرانات. علاش؟ قال لك واش هنايا واش باش ما باقيش تسمع داك الصوت الحاد اللي تسمع في الفرانات؟ لا. prevent ice from forming in the brake system. هذا هو الجواب الصحيح. الكول ملي كتكون فشي بلاصه تيكون فيها البرد بزاف، تلقى دوك الفرانات ديالك مجمدين ما تيخدموش، يعني اش كدير لهم كاينين بعض الرموكات هادشي جديد اللي تيكون فيهم الكول دايز، يعني مع تتفراني تيطلق شويه ديال الكول باش هذاك السيستيم ما يتبلوكاش. وكاين اللي ما تيكونش فيهم، واش تدير انت كتشد الكول وكتخوي على دوك الفرانات هكا وتيبان لك هذاك الفريزين كيدوب. السؤال 25 راه باين. the drive shaft هي الكاردا، ما خصهاش تكون عوجه. هنا كتبين لك اسيدي be bent toward the passenger side. واش خصها تكون the drive shaft هي قلتها هي الكاردا ياك؟ راه كاينه حتى بالونجلي كاردن ولا شي حاجه بحال هكا، ولكن في الامريكان هنايا كيستعملوا هاد الكلمه هادي، هاد المعنى هذا drive shaft. be bent toward the passenger side لا، ما خصهاش تكون غاديه مايله لجهه الشيفور، ما خصهاش تكون غاديه مايله لجهه اللي كتحضر الشيفور، ما خصهاش تكون مايله لشي جهه، ما خصهاش تكون مايله not bent. السؤال 26. header boards should never be used. protect drivers from being hit by cargo. protect drivers' heads when they are entering the cab
of a truck. هنا يا سيدي الجواب الصحيح هو protect drivers from being hit by cargo. هاد الهيدربورز هما دوك الحديدات اللي تيكونوا ورا الشيفورد باش تيلا فرانيتي ولا شي حاجه في شي فران خايب الله يحضر السلامه كاين اللي كتقتلو هاديك السلعه ديالو من. السؤال رقم 27. Applying the brake pedal causes air pressure to activate an electric switch and turn off the brake lights, turn on the low pressure warning light, turn on the brake lights, turn off the low pressure warning light. يعني ملي تفراني ملي تورك على الفران كتاكتيفي واحد السويتش وداك السويتش حتى هو اش يدير كيشعل لك الضوء ديال الفرانات اللور، الضوء الحمر اللي كيشعل في اللور في الطوموبيل او في التراك او في اي حاجه اخرى. 28 السؤال 28. A vehicle equipped with an anti-lock braking system ABS uses a yellow to warn that the system is not working properly. السؤال 28 كي قلنا لكم الجواب الصحيح ديالو هو yellow. zero error. عندك سيدي السؤال رقم 29. To use the controlled braking method, you should lock your wheels while braking. Apply your brakes as firmly as possible without locking the wheels. Slightly tap the brakes. Apply your brake as firmly as possible without locking the wheels. وباش ما تلوكيش الروايد ديالك ما تبقاش مراك على الفران، خصك تبرك مزيان وهز رجليك. السؤال رقم 30 هنايا قال لك شنو هو تاير لود. التاير لود شنو هي الحموله اللي كتهز الرويضه، كل رويضه هي التاير لود هو الماكسيموم اللي تقدر تهز ديك الرويضه ديال الثقل. يعني متى تكون هاز انت السلعه ديالك كل رويضه راه هازه واحد القدر ديال الثقل، هذاك الثقل اللي هازه ديك الرويضه هو اللي كيتسمى تاير لود، يعني the maximum. السؤال رقم 31. dry bulk tanks هادو اللي تيهزو دوك الحبوب وداك التخربيق راه كاينين كنت نشوفهم في الطريق فاش كنت نمشي ديك الساعه مع الاخ بوبكر. تحيه الاخ بوبكر، تحيه ليه لان هو اللي ترينا بيا الرموك وسائق معتبر هذاك السيد تبارك الله عليه، وهو اللي كان تيتريني بيا ديك الساعه في هذاك الرموك ديال الطوموبيلات. وراه دابا يمكن ولا تيدير افريقيا لتحت، يعني ولا كيهبط لتحت السينيغال داكشي. ومسكين هو حتى هو مسكين الحلم ديالو انه بيدير لوروب، وراه شيفور معتبر شيفور معلم. حاجه وحده مسكين انه متدين وملتحي وهذا، وراه كاينين شي وحدين اللي ما كيبغيوش هداكشي، دوك الشركات ديال طنجة وداكشي الله يهديهم وصافي. ولكن هذاك السيد الله يعمر ليه الدار، هو اللي تراني ما منين ساليه خير والله سير الله يسهل عليك في هذا النهار اخويا بوكر، تحيه ليك. المهم هنايا الجواب ديالو هو usually have high centers of gravity. تيكون عندهم هذاك مركز الجاذبيه وداكشي ديالهم وداك مركز الثقل داكشي تيكون تلفوق، تقدر دغيا يتقلب بيك الله يحضر السلامه. المهم عقلوا dry bulk tanks usually have high centers of gravity. هذا هو الجواب الصحيح. السؤال 32. when making tight maneuvers it is important for a driver to open the door for a better look, use their mirrors, flash their headlights, open their cargo door. When making tight maneuvers, it's important for a driver to use their mirrors. وراه تاع هذا راه صحيح، ولكن ما كيعطيكش تستيليه اكثر من جواب. يعني مثلا كنتي راجع مع الشارية ولا كنتي تباركي في شي يوزين ولا شي حاجه راه كتشعل هاد البالي الربعه ديالك. السؤال 33. how could you reduce your stress while driving? Drink a caffeinated beverage, talk on your cell phone, gesture other drivers, listen to calming music. هادي باينه راه خصك تسمع الموسيقى هادئه. السؤال رقم 34. if a roadway is covered by fog, it is best for you to drive faster than usual. Use your high beam headlight. Turn off your headlights. High beam هما الفار و headlights هما الضوء العادي. Avoid driving. كتجنب السياقة.
When transporting cargo, drivers must check the securement of the cargo every 150 miles. 150 مايلز كتعاود تقلب السلعة ديالك ياك ما تحلات شي حاجة ياك ما غادي تطيح شي حاجة. Let's check. Zero error. أسيدي نقطعو ونعاودو نديرو next section. ندوزو للسيكشن التالية. سؤال 36. If your brakes fail on a downgrade, your best hope to stop is to use an escape ramp, use the shoulder, drift to stop. الجواب الصحيح هنا use an escape ramp. تلقى داك الشانتي اللي مصبوغ بالبيض والحمر وممنوع عليك توقف فيه وتيكون وراه الكرافي. يعني انت الا كنتي يلاه حط السلامه غادي ومبقاوش بيشدو ليك الفرانات كتبقى غادي تتشد تتزير اليمين تبقى غادي، ولا كانت السيارات قدامك كتبقى تكلاكسوني تعلمون بانه راه الفرانات ديالك شعل البالي ديالك فلاشرز بقى تتعلم وبقى غادي تتلقى هذاك المنفذ ديال داك الرامب داك المنفذ ديال الاغاثه شانتي اللي فيه الحمر والابيض وكطيح في هذاك الكرافيت وداك الكرافيت تيدخل معاك كيدخل فيه الرموك كيغرق. اسكيب رامب هو الوسيله الوحيده باش يوقفوا هذاك الرموك. السؤال رقم 37. The most common type of foundation brake used is D. S cam drum brake, C cam drum brake, G cam disc brake, P cam disc brake. هنايا most common هو هاد الاس. السؤال رقم 38. When transporting a load, the cargo should be inspected only at the beginning of a drive, only after driving a long distance, after every break. باينة هادي. ديما خصك تقلب الحمولة ديالك وقت ما وقفتي شفت الدور جيب واحد الدوير على الرموك ديالك تشوف ياك ما كاين شي ليك كاين شي فويت ياك ما كاين شي حاجة تقطعات اكسيتيرا. السؤال رقم 39 أنا جاوبت عليه. Which factor does not have an impact on a person's blood? Alcohol concentration BAC. The number of alcoholic drinks consumed, how quickly the alcoholic drinks were consumed, the weight of the drinker, the temperature of the drinks. هنايا راه باينة قال لك هنا شنو هو العامل اللي تيجعل التركيز في ديال الكحوليات في الدم. هاد البي اي سي هادي راه التيست هذا كيدوزوه الا دوزوه تيلقاو تيقلبوا على التركيز ديال الكحوليات في الدم عندك. الحمد لله حنا ما كنشربوش راه ديما كنقولها هادي يعني انا ما عنديش المشكل في هادي. السؤال رقم 40. why are roads especially slippery right after it begins to rain? The water mixes with oil and grease on the road. Roads are naturally slippery. Gravel often gets washed to the middle of the lane. Tires are not usually designed to drive in rain. So هنايا قال لك اسيدي علاش الطرقان من بعد يلاه كتبدا تصب الشتا تيكونوا تيزلقوا كتر من بعد الا صبات الشتا شي ساعه ولا ساعتين بعد. الجواب الصحيح هنايا هو انه راه كتكون الشانتي فيها الزيت فيها فيها لاكغيس فيها الوسخ وداكشي. ملي كطيح على هذيك الشتا الاولى قليله دغيا كتطلع داكشي كيتخلط مع الماء كيولي الطريق كتزلق. ملي كتبقى الشتا كتصب شحال داكشي كيمشي مع الجناب ديال الطرقان كيمشي للسطروه وداكشي صافي كتولي الطريق ديك الساعه مزيانه. roads are naturally slippery. الطرقان ماشي naturellement glissant يعني ما كيزلقوش عاده. هنايا tires are not usually designed to drive in rain. زعما الرويد ماشي عاده تستعملوا باش يتساقوا في الشتاء. لا الجواب الصحيح هنا هو الماء كيتخلط مع ديك الزيت وداك الوسخ وداكشي تتولي الطريق تتزلق في الاول. السؤال رقم 41. blocking is used to prevent cargo from shifting, prevent cargo from being loaded too high. هنا blocking يعني ملي كتزير ديك السلعه ديالك باش ما تخليش السلعه تبدا تتلعب باش ملي كانت تتلعب ما تفقدش التوازن ديال ديك العربه ديالك. السؤال سيدي 42.
transporting cargo, drivers must check the securement of the cargo هذا راه درناه every 150 miles. السؤال 43 when alley docking your vehicle should be parked with the front bumper on top of the front boundary line with the rear wheels over the rear boundary line straight within the boundaries of the parking space. هذا هو الجواب الصحيح. At an angle within the boundaries of the parking space. ملي تتكون داير ملي تبيتي داك الالي داكين ملي كتمرجع الرموك بغيتي تبلاصيه خصك تبلاصيه مسرح within the boundaries line. دوك الخطوط الجانبيه خص يكون مسرح بيناتهم وتما مستاسيوني صافي. السؤال 44 which of the following is not a type of tie down equipment? ropes, straps, velcro. هادي ما عرفت كاع شنو هو هاد velcro, so يعني هاد velcro is the right answer. so ropes راه عرفتيهم. straps ropes هما الحبال القنانب الحبال. straps هما دوك الصمطات باش تيزيروا السلاح. velcro ما عرفتش شنو هي velcro. وفي السؤال كاتبين لك which of the following is not a type of tie down equipment, so velcro ماشي هي اللي غادي تكون يعني هذا هو الجواب الصحيح. 45 how is the parking brake released? السؤال 45 how is the parking brake released? by tapping on the brake pedal 3 times by pushing. هذا هو الجواب الصحيح. the control knob. في الداشبور عندك تيكونوا جوج ديال لي بريك. الا بغيتي تخدموها كتجبدو عندك، الا بغيتي تطلقوا تورك عليه يعني by pushing in the brake control knob. السؤال سيدي 46 if mirrors are dirty before starting a trip. if mirrors are dirty before starting a trip. إلا كان الجاج موسخ قبل ما تبدا شي رحلة they will likely become clean after driving a short distance. غادي يوليو نقيين منين تكون غادي سايق. غادي بحال قلتي زعما يطير داكشي اللي فيهم ولا سميتو. it should not be a concern يعني ما يكونش ما تهتمش بهم. they should be cleaned before the vehicle is driven. so هنايا راه باينه الا عندك الجاج اللي قدام موسخ ولا الجاج ديال الطوموبيل كامل نورمالمون خصك تمسحو وتنقيه قبل ما تتحرك. السؤال رقم 47 الناس اللي كينقلوا اللحم hanging meat as a cargo creates a safe driving situation, creates an unstable load, should not be done, creates a low center of gravity. so create an unstable load باينه هاي لانه ملي تكون غادي هذاك اللحم معلق تيبدا تيلعب. ملي تيلعب راه كيبدا تيجر لك مثلا انت كنتي داير اليسر هذاك اللحم غادي يميل كله لجهه اليمين يعني الكاميو ديالك يقدر يتكا لجهه اليمين. 48 السؤال 48 when completing a driver's side parallel parking maneuver you should pull forward directly into the parking space, back up past the parking space, then pull forward into it, pull forward past the parking space, then back up into it. قال لك هنا ملي كدير parallel parking ملي كتكون جاي وتدوك حدا شي طوموبيل ولا شي حاجه وتبغي تدخل بين جوج طوموبيلات تباركي بيناتهم هذاك هو تيتسمى parallel parking. هذاك اسيدي هو اللي هذاك تدير ليه pull forward past the parking space then back into it يعني كتجي حتى لحدا ديك البلاصه فين بغيتي تباركي وتتفوتها واحد شويه عاد كتبدا تمرج عليها مارشاريه وتدخل ليها مارشاريه يعني هذا هو الجواب الصحيح. ما راه قالوا لك في السؤال parallel parking يعني هذه هي المانوفر اللي خصك دير ليه. السؤال 49 when other vehicles have trouble seeing you at dawn or dusk you can increase your visibility by turning on your four-way flashers, honking your horn, turning on your headlights, turning on your windshield wipers. يعني هنا قال لك ملي تكون غادي في الفجر في الشروق ولا في الغروب خص باش يشوفوك الناس خصك تشعل الضو turn on your headlights. That's it. السؤال رقم 50 والأخير في هذه السلسلة والأخير في هذه الفيديو ديالنا إن شاء الله. When using a fire extinguisher on a fire, you should get
as close to the fire as possible. Stand as far away from the fire as possible. Aim the extinguisher at the top of the fire. يعني قال لك هنا ملي بغيتي تستعمل ديك المدفأة ديال الحريق، واش خصك تكون قريب بزاف لديك العافية باش تطفيها، ولا خصك تبعد عليها باش على السلامة ديالك نتا، أو خصك تنيش تنيش بديك المدفأة على الفوق ديال العافية. اللي الجواب هنا راه باين، خصك تكون stand as far away from the fire as possible، يعني تكون بعيد لواحد البلاصة اللي العافية ما توصلكش، و منين تشعل هذيك المدفأة توصل ديك المدفأة يوصل هذاك البخار ديالها وداك الشيء ديالها لسميتو العافية. صافي احنا دوزنا 50 سؤال، نشوفوا شنو وعندنا. 0 خطأ، وكتب لك هنا you passed well done، يعني راه نجحتي. هذه هي السلسلة فيها 50 سؤال، وان شاء الله الفيديو المقبل اللي غادي يكون ان شاء الله الاحد المقبل او الاحد اللي من بعدو ان شاء الله، منين يكون عندي الوقت نديرو لكم حتى هو، ونكملوا هذه السلسله. لنا باقي لنا التيست الثاني، وباقي لنا الاير بريكس التيست الاول والثاني ديالهم، والكومبينيشن التيست الاول والثاني ديالهم ان شاء الله. صافي يلا، وان شاء الله الله يستر الجميع، اللي شي حاجه بغاها الله يوفقوا ليها، الله يوصلوا ليها، والله يعاونكم وامسيه سعيده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ونقولوا ديك اللي تنقولوا ملي تنكونوا صايقين هي I'll be back.